تنفجر من بعيد. معقول؟ خلينا نجرب إذا صح أو لا. بنجيب قشرة ليمونة أو بردقانة وبنجيب البالونة، بنمسكها لليمونة بهي الطريقة، ما أتوقع تصير أنا بس رح نجرب، وبنعصرها. ما توقعت تصير. أنا إيدي فيهم ليمون، عجب إذا دقرت رح تطق، بتوقع لأني من ليمون. شايفين؟ طقت. ما طقت، خلص مفعول الليمون بإيدي. لا تنسوا تشتركوا بحسابي لأني كل يوم عم بنزل تجربة جديدة، واكتبوا لي بالتعليقات إذا زبطت هالتجربة معاكم أو لا.